سورة التكاثر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر. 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 حتى زرتم المقابر. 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 كلا سوف تعلمون. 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 ثم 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 كلا سوف تعلمون.
ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين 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 لترون الجحيم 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 ثم لترونها عين اليقين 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 ثم لتسألن يومئذ عن النعيم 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 ثم لتسألن يومئذ عن النعيم
لتسألن يومئذ عن النعيم ثم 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 لتسألن يومئذ عن النعيم